اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين. معاكم دكتور احمد عبد الخالق. النهارده هنتكلم في موضوع مهم جدا وهو التوحد المراهق والرغبه الجنسيه. هنتكلم عن الموضوع ده النهارده بالتفصيل ويشمل كل جوانبه. هنتكلم على الطفل التوحد الشديد، هنتكلم على طفل التوحد المتوسط اللي بيتفاعل بشكل معقول، وهنتكلم على الطفل التوحد عالي الاداء اللي تفاعله ممتاز. كل واحد فيهم الرغبه الجنسيه هتبقى موضوعها ازاي وايه المشاكل بتاعتها، وهنتكلم برضو على البرنامج العلاجي لكل واحد فيهم وازاي نقدر نتدخل معاه. اهلا وسهلا يا دكتور احمد. برحب بيكم بالساده المشاهدين وفي لقاء متجدد. انا بس قبل ما نبتدي عاوز اقول رساله كده. الحقيقه يعني انا شفت التعليقات على الحلقه الماضيه وتاثرت جدا بتعليق لاحد المشاهدات الكرام وقالت انا اترعبت وانا خايفه وانا ببكي. سيدتي الفاضله، يعني اقبلي اعتذاري اولا. التعاون بيننا وبين الدكتور احمد، احنا دخلنا خدنا على نفسنا يعني زي ما بنقول عهد ان احنا ناخد بايديكم وندخل كلنا مع بعض علشان نكسر حاجز الخوف ونقتحم مساحه مظلمه الكل بيخاف يتكلم فيها لصالح اطفال التوحد، علشان خاطر نقدر نفيدهم ازاي ونحقق لهم ده. خليني بس يعني افكركم من الحلقه اللي فاتت ان انا قلت انه الشخص الطبيعي جواه رغبه جنسيه، والرغبه الجنسيه ربنا خلقها لكل المخلوقات، وده حق للبشر ان هم يخرجوا هذه الطاقه الجنسيه في شكل صحيح واطار سليم. طيب اذا كنا كفلنا ده للبشر الطبيعيين، ليه بنستكتروا على المتوحد؟ ليه؟ ده حق ليه هو كمان. كتير قوي كده ان احنا يعني نستكتر اي حاجه زي كده، يبقى احنا كده بنظلمه. وخلينا نقول حاجة مهمة جدا، احنا جينا هنا عشان نقول كلام علمي يلتزم بالواقعية ويتسم بالواقعية. مش هنكذب ومش هنزين أفكار مش صحيحة، ومش هنقول كلام معسول لا يمكن خروجه الحيز الواقع. احنا كده بنخدع الناس، وده مش ممكن نقبله كناس بنحترم نفسنا وبنحترم علمنا. طيب ده يخليني بقى اول سؤال ابتدي اساله لك يا دكتور، هو اختلاف الرغبة الجنسية ما بين الطفل اللي عنده 6-7 سنين وما بين الطفل المراهق. ايه الاختلاف ما بين الاثنين؟ لا، في اختلاف كبير يا دكتور احمد، بس خليني الاول قبل ما اتكلم عن النقطة دي اقول حاجة. احنا بنعتمد في برنامجنا على مين؟ على الاب والام، هم المساعدين لينا، صح؟ تمام. طب لو الاب والام دول جواهم حالة من الحزن والناحية السلبية ومشحونين بطاقة فيها يعني احباط، مليانين طاقة سلبية، تفتكر هينقلوا للمتوحد طاقة سلبية ولا ايجابية؟ اكيد طبعا طاقة سلبية. يبقى دي هتحسن الحالة ولا هتسوقها؟ اكيد هتسوقها بالتأكيد. يبقى احنا من الاول لازم الاب والام يبقوا مهيئين نفسيا. ادي اول حاجة انا بطلبها، مهيئين نفسيا ان هم يقدموا طاقة ايجابية للمتوحد. كويس؟ تقصد بايه حضرتك طاقة ايجابية؟ ان انا ما اتعاملش معاه وانا حاسة ان انا بعنفه وبسيطر عليه علشان ما يعملش حاجة خطأ وحاجة وحشة. طب ما هو حضرتك وحضرتك بتمارسوها في اطارها السليم. طيب ما هو مش من حقه ان هو يمارس حاجة زي كده في سنه، لسه ما اتجوزش. لا، طب الطاقة اللي جواه دي يا دكتور احمد هيعمل فيها ايه؟ ما هو ده هنا بقى، هو ده السؤال. خلي بالك من حاجة، احنا قلنا المرة اللي فاتت هذا الطفل او هذا المراهق له ظروف. تاني يا جماعة عشان ما نتوهش من بعض. الطفل ده كان في الحلقة اللي فاتت حبيس العزلة، عدم القدرة على التعبير، سيطرة الفكر عليه، 3 حاجات سلبية. تمام؟ دخل في مرحلة المراهقة، اضاف له ايه بقى؟ اضاف له استقلالية عالية وبدأ يحس بنفسه، انا كبرت. بالتالي ده هيزود العناد، وهو من الاصل عنيد. ولا ايه يا دكتور احمد؟ ده صحيح. ده هو يعني اهم مشكلة من مشاكل التوحد انا شخصيا بعاني منها، هو العند الشديد. تخيل بقى لما يبتدي يحس باستقلاليته مع العناد هيبقى عامل ازاي؟ يبقى وضع صعب فعلا. حلو قوي. ضيف لي بقى على ده رغبة مسعورة محمومة من الهرمونات المتفجرة جوه جسمه. تفتكر يعني هيبقى الشكل ازاي؟ لا، هيبقى الوضع فعلا فيه تحدي جامد جدا. بالظبط. هنا بقى ازاي ناخد بايدين الناس عشان نعدي دايرة التحدي دي ونتكلم في المنطقة اللي الكل خايف يتكلم فيها بشكل واقعي، ومن مصر تحت واقعي دي يعني 20 خط. نقطة بحب يعني أقولها الأول قبل ما نتكلم عن البرنامج. في إطار عام يا جماعة لازم نلتزم بيه. هذا الإطار بأكد فيه على الاعتراف بحق
المتوحد أنه إنسان له حق جنسي. الإطار اللي أنا بحطه إن هذا الحق الجنسي إن مورس ما يبقاش فيه لحرج اجتماعي لنفسه أو لغيره، ما يبقاش فيه إيذاء للنفس. قصد حضرتك إن أنا يعني هو له حق، يعني ما أقدرش أمنعه تماما؟ مش هتقدر تمنعه، ولو قلنا إن إحنا هنمنعه إحنا بنضحك على نفسنا. لا، هيمارس العادة السرية. يعني خليني واقعي وصريح. عارف ليه بقى؟ لو حضرتك حاولت تمنعه هيحصل إيه؟ هقول لك. انا دلوقتي يا دكتور احمد، حضرتك انا متابع حضرتك في البرامج الجميله اللي حضرتك بتقدمها، وحضرتك بتتبنى في خطك الثواب والعقاب لانك بتعتبره هو شخص طبيعي. ده صحيح. تمام. يعني مثلا لو هو عمل حاجه كويسه بنحط له ستار في لوحه الشرف بتاعته، ولما عمل حاجه وحشه بشيل له ستار من لوحه الشرف. لو بكافئه بديله شوكولاته هو بيحبها، لو بكافئه بديله الموبايل نص ساعه يلعب بيه. مش كده؟ ده صحيح. طب النهارده هو كبر وبقى مراهق وهو بيحب دي، كل اللي جواه انت ليه كأب وأم مستخسر فيا حاجة بحبها؟ انت بتكافئني بالشوكولاتة، انا مش عايز شوكولاتة، مش عايز العب بالموبايل، ليه مستخسر فيا حاجة انا بحبها؟ للمستوى دوت بتوصل. بالظبط. شفت هو ايه اللي جواه؟ يعني بيبقى القصة كلها بيبقى حب شديد وتعلق شديد بالعادة السرية. بالظبط كده، لان هي دي بالنسبة له مخرج السعادة الوحيد في حياته، اللي بيطلع بيه الرغبة والطاقة المسعورة اللي بتنهش في جسمه أو في جسمها. أنت برضو بتتكلم على البنات. بالظبط كده، الولد والبنت. وهنا بقى لازم يدخل في البرنامج الأب مع الولد والبنت والأم مع البنت. ده مهم جدا. طيب أوكي، ممكن بقى نتكلم على البرنامج. حضرتك لما تيجي نحب هنقسمه إزاي؟ هتقسمه ما بين الأول طبعا هو لا خلاف على تقسيم أطياف التوحد زي ما حضرتك تكرمت علينا بعلمك الغزير، وقلت إنه عندي طيف فيه متوحد جيد التواصل، متوسط التواصل، ضعيف التواصل. تمام؟ صحيح. عندي أنا بقى هضيف للتقسيمة دي تقسيمة تانية، إنه عن فريق يعرف العادة السرية بكامل خطواتها لحد النهاية، أقصد لحد ما يحدث قصف في الذكر ونشوة في الأنثى، وفريق ما يعرفش. الفريق اللي ما يعرفش، بس لازم حضرتك أنا ما فهمتش يعني إيه الفريق يعرف والفريق ما يعرفش، دي ما استوعبتهاش. يعني في حد عرف الطفل ده إزاي، أو المراهق ده إزاي يعمل عادة سرية لحد ما يقذف سائل منوي؟ حد عرفه زي مين؟ سمعها من حد قالها له في المدرسة، اتفرج عليها في لقطة، في مشهد، في فيلم، حد يعني من المحيطين عرفوا دي بتتعمل ازاي. بس ده عادة هيبقى في التوحد اللي هو عالي الأداء، اللي هو مستواصله جيد انه بيقدر يتعامل مع الناس. تمام، ماشي، اوكي. موافق. طيب بس برضو حتى عالي الأداء في منهم ما يعرفوش ازاي يوصلوا للقذف او الانتشاء. اوكي. اللي ما يعرفش بيضطر يمارس بشكل الاب والام بيعرفوه، ان هو بينام على بطنه، يحاول ان هو يعمل احتكاك بالاعضاء التناسليه في حاجه لحد ما يوصل لمرحله النشوه. صعب انه يوصل لمرحله النشوه بالطريقه دي، هو بس بيكرر حاجه بتسعده وخلاص. لكن لو وصل لمرحله النشوه في الاناث او القذف في الذكور عن طريق الاحتكاك من غير ما يستخدم ايده، هو بيجي له انقباضات عنيفه جدا في الجزء الاسفل من الجسم، لدرجه انه احيانا الاباء او الامهات يقول لك الولد او البنت جات لهم نوبه صرع. لا، دي مش نوبه صرع. لازم نفرق كويس قوي بين ده وبين نوبه الصرع، لان الوعي في دي موجود. الوعي هو اللي بيفرق بينهم كتير. الوعي موجود كويس. اوكي. يبقى ده فريق ما يعرفهاش. في الحاله دي هي ليها مقدمات. هو لما بيجي يعمل كده له مقدمات، يقرب من السرير بطريقه معينه، يحاول ينام بطريقه معينه. في الحاله دي بسرعه ابتدي اشغله، بسرعه ابتدي يعني حاول تبعد تفكيره عن المساحه دي. يعني على سبيل المثال مثلا تطلب منه امر، روح يا ابني مثلا هات لي حاجه من بره، روح اكتب كذا، اعمل كذا، سوي كذا، بحيث ان انا اديله وظيفه معينه يعملها، ابعد التفكير ده عن دماغه. بالظبط. ده صحيح. بس هو مش دايما ده بيبقى فيه فرصه ان انا اقدر اعمل كده، او دايما بمعنى اخر مش دايما هقدر امسكه في الوضعيه دي. يعني ممكن وممكن لا. تمام. ما هو احنا كل برنامجنا قايم على الممكن وممكن لا. بنقول اللي ممكن فيه طب فلتت مني ودخلنا في لا، برضه مفيش ضرب، مفيش تعنيف، علشان ما يحسش انك مستخسر فيه حاجه ويبتدي يكرهك، ما يتعاونش معاك. دي نقطه مهمه جدا. ده احنا لازلنا بنتكلم عن الطفل التوحد اللي هو التواصل بتاعه جيد. تمام. اوكي.
تمام. طيب ازاي نسيطر يا دكتور احمد؟ هو عندي فريق ما يعرفش ان هو يوصل نفسه للنشوه الكامله، وفريق يعرف كويس. اللي ما يعرفش الدنيا بتبقى السيطره فيها اسهل، لان المقدمات بتاعتها بتبان، انه يقرب من السرير ازاي، ينام على بطنه ازاي، يعمل الاحتكاك ازاي، بتبان. في الحاله دي ببتدي اشغله وابتدي اوجه تفكيره لاتجاه تاني، ابتدي اديله امر اعمل كذا، روح كذا، شوف كذا، وهكذا، وبتبقى الدنيا اسهل بكتير. المشكله بقى لما يبتدي يعرفها ويوصل نفسه للانتشاء الكامل، ويعمل عاده سريه كامله لحد القذف في الولاد ولحد النشوه في البنات. هنا بقى الادوار دور يعني بس عشان نفكر حضرتك، احنا بنتكلم على طفل التوحد اللي هو عالي الاداء، اللي التواصل بتاعه جيد، اللي نقدر اتفاهم معاه. تمام. اوكي. هنا بقى بيدخل معايا على الخط الاب مع الولاد والام مع البنت. الاب مع الولد يبتدي يفهمه ايه التغير اللي حصل في جسمه، لانه المراهق بيبقى برضه مخضوض، مش عارف ايه ده، ايه الشعر اللي طلع له ده، ايه الاعضاء التناسليه اتغيرت كده ليه، ايه الصوتي ليه بقى عامل كده. البنت الام تبتدي تشرح لها هو ايه البيريد اللي جت دي، تبتدي تستخدم لها مثلا عروسه باربي وفيها حفاضه ومحطوط لها كاتشب مثلا، البيريود جت لباربي، انت عارفه يعني ايه، بالراحه وبسهوله. اخد الشاب او المراهق ده يبتدي يفهم ايه اللي جرى بالراحه وبشكل مبسط قوي. طيب هتسيطر عليه ازاي بقى؟ هو بدأ يعملها خلاص، استك لزقت فيه وانتهى الموضوع، صعب انه يبطل. هنا بقى الاب مع الولد والام مع البنت لازم نطرح 3 حاجات ونحطهم دايما في بالنا: امتى وفين وازاي. امتى وفين وازاي. امتى علشان ما يفرطش فيها ويأذي نفسه بالافراط، وفين بما لا يسبب له حرج اجتماعي، في حمامك، في اوضتك والباب مقفول، مش في حمام الناس، مش في حمام المدرسة، مش في الشارع، مش قدام حد. اوكي؟ نفس الكلام، امتى فين ازاي. يعني انا ما بمنعهوش، انا مجرد ان انا ببتدي اوجهه انه يعملها اقل عدد ممكن في اقل مكان فيه مشاكل. بالظبط كده، بالظبط كده، لان ده واقع من خلال كل الدراسات اللي فاتت، ده واقع وامر واقع، امر واقع. هذا الامر الواقع احنا مش هنتعامى عنه، ولكن ازاي نقننه وازاي احنا اللي نقدر نتحكم فيه، لانه ممكن يأذي نفسه او يسبب حرج اجتماعي لنفسه ولغيره. نتنقل بقى سؤال هنا بعد اذن حضرتك، يعني اقننها قد ايه؟ يعني مثلا اخليه يعملها مره في اليوم، لا مره في الشهر كتير، مره في الاسبوع، يعملها بالليل، يعني لما انا هاجي احط له قانون يلتزم بيه، اديني مثال للقانون ده. بص، السكشوال نيدز او الاحتياج الجنسي مع بدايه تفجر الرغبه الجنسيه بيبقى محموم، بيبقى فعلا الرغبه بتنهش في اجسامهم حقيقه، والواحد بيعذرهم. انا بتكلم من ناحيه طبيه بحته، واخد بالك؟ طبعا افراط فيها ان هو اكتر من مره في اليوم ده شيء بيبقى مرعب، ولو حتى مره كل يوم برضو كتير. يعني لو هو عملها 2-3 في الاسبوع يعني، والناس بتحاول تسيطر في الجزء الباقي، تشغله، تبتدي تاخد رايه، احول في نقطه سلبيه ظهرت ازاي اخدها لصالحي. مش هو النهارده بدا يحس بالاستقلاليه؟ نعم، كويس قوي. طب ليه لا ما حسش ان هو كبير؟ ابتدي اخد رايه. احنا عايزين نغير لون الشقه، تفتكر نغير للابيض ولا للاوف وايت؟ تفتكر ايه لو قلنا طب ايه افضل فتره زمنيه؟ طب حط لي تصورك، طب اشغله. طالما في حاجه بتشغله هو مش هيبتدي يفكر في دي مرتبطه دايما بالفراغ. دي احنا كنا قلناها قبل كده بالظبط كده، وما تديلوش وقت فراغ يقعد يفكر في القصه دي، يومه دايما مشغول. بالظبط. اوكي، بالظبط. بالنسبه بقى للمتوحد ذو التواصل المتوسط اللي هو نوعا ما في بعض التواصل، يقدر يجاوب على بعض الأسئلة، وضعه مقبول نوعا ما، ولكن مش مندمج 100%، ولكن مندمج بارشل أو جزئي، اندماج جزئي. بالظبط. اوكي، ده نفس الخطوات اللي احنا قلناها المرة اللي فاتت، لكن هو هيحتاج حاجتين: إصرار أكبر، رعاية أكبر إنه ما يأذيش نفسه، لأن دول أحيانا ممكن يستخدموا حاجات يعملوا بيها العادة السرية. طيب نتكلم في الجزء الأول هو الإصرار. ماذا تقصد يا دكتور بكلمة إصرار؟ من الأب والأم ما يأسوش. يعني إيه برضه ما يأسوش؟ يعني يحاول معاه ويفهم أكتر ويطول باله أكتر ويعيد ويزيد ويبذل مجهود أكتر. محتاج مجهود أكتر من الأب والأم.
طيب ولو زال مصر ان هو يعملها في اوقات طويله واوقات كتيره، ممكن اضغط عليه بعد كده بالحرمان وبالعقاب والى بالظبط اخره. كده، الحرمان والعقاب من غير تعنيف، من غير ما يكرهني. في الوقت نفسه ابقى حريص ان هو ما يأذيش نفسه، ما يستخدمش حاجه يعمل بيها عاده سريه. البنت مثلا تستخدم حاجه صلبه تأذي بيها نفسها او حاجه زي كده، الولد يعمل اصابات جلديه في الاعضاء التناسليه بالعنف الزايد. النقطه دي مهمه قوي قوي. اوكي. المشكله بقى هتيجي مع التوحد والتواصل الضعيف. كل اللي احنا قلناه قبل كده. طيب التواصل الضعيف اللي هو يعني اقدر اعرفه بنوع التوحد الشديد، اللي هو كلامه يكاد يكون معدوم، اللي هو ما فيش سيطرة على سلوكه، ما بيسمعش الكلام، هايبر اكتيف، بيتحرك كتير، اللي هو حالة بتكون توحد شديد. دي اللي حضرتك تقصد بالظبط، اللي احنا ما بنقدرش نسيطر عليه. بالظبط. اوكي بالظبط. طيب ولد زي ده عنده 18 سنة بيبقى الوضع مأساوي تماما للأهل. يعني أنا بتكلم في أبسط الحاجات ما بتقدرش تسيطر عليه، حركته ما بتقدرش تسيطر عليه ينفذ حتى أمر واحد، ما بالك يا دكتور بقى تيجي تسيطر عليه في حاجة زي دي؟ هتسيطر عليه إزاي؟ يعني على حد علمي أنا يعني اللي شفته إن في ناس ما بتحترمش حتى الخصوصية، يعني ممكن يعملها في أي مكان وفي أي وقت قدام الناس وما بيهموش أي حد. هو لما بتيجي حاجة في دماغه بيبقى عايز يعملها ويبقى صعب السيطرة عليه تماما، وده فعلا بيبقى تحدي جامد جدا. في الحالة دي بقى الوضع هيبقى إزاي؟ معاك حق في كل اللي أنت قلته. كل اللي ما سبق بنحاول ان احنا نعمله معاه ما نفعش، بنضطر بقى ان احنا نضيف لكل ما سبق اضافات. زي ايه؟ زي ان احنا مثلا ناس جربت انها تستخدم دهانات مخدره للمنطقه دي عشان ما يحسش بالموضوع ده، اللي هو زي لوكين والحاجات دي. في اللي نفع وفي اللي ما نفعش. طيب ما نفعش، الشخص ده مع الممارسه العنيفه ممكن يدخل نفسه في مشكله كبيره قوي، زي مثلا حاجه اسمها فراكتشر بينس، يعني كسر في العضو الذكري اثناء الانتصاب. شفنا كده فض عنيف لغشاء البكره وجرح للمهبل. فاحنا لا، احنا مش عايزين نوصل لكده. مضادات الاكتئاب يعني المتوسطه، الحاجات دي ما ينفعش ان الاهل يروحوا يشتروا من صيدليه ويدوها لازم اشراف طبي. انا بحذر لازم اشراف طبي ومن طبيب نفسي علشان يبقى فاهم هو بيدي انهي جرعه وازاي. تاثيره ايه؟ هل هو بيشتغل على حكه ان هو ما بيجيلوش رغبه جنسيه، بيقلل الهرمونات؟ بيقلل الرغبه لا، ما اشتغلش على الهرمونات خالص، ده لسه عاجلها. اشتغل على الرغبه الجنسيه هو سوري، اشتغل على الرغبه الجنسيه. ده طيف اشتغلنا فيه على الرغبه الجنسيه. يعني قصدي حضرتك ان بالدواء دوت هو ما بيبقاش عنده رغبه جنسيه وبالتالي ما بيعملش العاده السريه، قوي الرغبه الجنسيه، فبالتالي ما بيحتاجش ان هو يعمل العاده السريه. أوكي. في بقى اعلى من كده، ده بقى بيتعامل مع الهرمون، بيقلل فاعليه هرمون التستوستيرون، فتقريبا الرغبه بتقل الى اقل مدى. طيب وانت يعني بما ان ده تخصصك ده له اي اثار جانبيه؟ طبعا لا يمكن استخدامه الا تحت اشراف طبيب، لان احنا بنستخدمه في الكانسر بروستات، في حالات الكانسر بروستات. احنا بنتكلم في حاله شديده جدا خرجت عن السيطره ومش نافع معاها الدهانات. طب والدواء دوت بيبقى يعني يستخدمه على طول ولا بيبقى فتره مؤقته؟ لا، فتره مؤقته. طب ما بعد الفتره المؤقته ما هيرجع تاني؟ لو ما استجابش بنضطر تدي كورس تاني وتستنى، ما استجابش بتدي كورس تاني وتستنى. الفكره ان هو انت عايزه تنسهها له، ان هو يقعد فتره طويله ما يعملهاش. لما يقعد فتره طويله ما يعملهاش ممكن بعد كده بالظبط يدخل تحت السيطره تاني. يعني بنستخدم فكره التعود عند طفل التوحد، زي ما هو تعود انه يعمل عاده سريه، تعود ان هو ما يعملهاش، نتيجه انه يقعد فتره طويله ما بيعملهاش. بالظبط. طيب النقطة الأخيرة اللي عايز أتكلم حضرتك فيها هو مستقبل الرغبة الجنسية مع التوحد لما بيكبر. هل لما مثلا النوع فيهم اللي بالذات اللي بيبقى كويس وبيشتغل وبيتجوز ويبقى عنده أسرة، هل ده بيسيب مشاكل معاه في المرحلة دي؟ ده نقطة كويسة قوي. بص، فرصنا الارتباط والزواج موجودة بالنسبة للمتوسط الجيد، ويعني موجودة نسبيا بالنسبة للمتوسط المتوسط. يعني أنا أعرف ناس كتير جدا اللي هو التوحد عالي ده اللي بيقولوا عليه أسبرجر أو هاي فانكشن اوتيزم، يعني متجوزين وعندهم ولاد وأمورهم مستقرة وما عندهمش أي مشاكل. بص، فرص المشاكل في إن واحد يبقى أسبرجر والتاني مش أسبرجر أو التاني غير متوحد، دي بتخلق شوية مشاكل في البيت.
وعايزه صحيح. وعايزه شريك حياه متفاهم. برضه ده صحيح. دي مهمه قوي. اكثر الزيجات الناجحه في طيف التوحد لما يبقوا الاثنين اسبرجر، تبقى الزيجه ناجحه جدا. ودي انا شفتها برضه كتير، صحيح. فعلا بيتعاملوا بطريقه واحده واسلوب واحد ونظام واحد، بيبقى التفاهم بينهم فعلا عالي جدا. اخيرا، فرص النجاح بالنسبه للرجل اكتر ولا يعني للذكر ولا للانثى؟ طبعا لا، الاناث النجاح اكثر بالظبط. النجاح في تاسيس تكوين الاسره والتعامل وتاسيس بيت، بيبقوا هم الاكتر. دي يمكن اخر نقطه كنت حابب اتكلم فيها. طيب، والله بنشكر حضرتك جدا يا دكتور مرصفي. انا سعيد جدا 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 باللقاء ده في القناه بتاعتي، بالامانه شرفتني. دكتور مرصفي عيادته في القاهره، وان شاء الله هكتب لكم تحت في التعليقات عنوان العياده بتاعته وعنوان القناه بتاعته. الدكتور مرصفي عنده قناه على اليوتيوب، كويس. وان شاء الله لو انتم برضو الاهالي لو عندكم اي خبره في الموضوع دوت او اي تجربه سابقه في الموضوع ده، يا ريت نكتب تحت في التعليقات عندنا في القناه. كان معاكم دكتور احمد الخالق ودكتور محمد مرصفي، شرفتنا. عزيزي المشاهد، لو نال المحتوى والمادة العلمية رضاك، دعمنا بلايك وسبسكرايب ليصلك منا كل جديد على قناة الصحة الجنسية.